كيفاش ديروا لي سكونز. Les scones, c'est un gâteau anglais et c'est quelque chose de très traditionnel en Angleterre. Une fois encore très simple, very easy to prepare. Les ingrédients c'est des ingrédients de base اللي نقدر نلقاوهم في كل بيت. هذا لو gâteau هذايا سي في بارتي de la famille تاع لي كوكيز. c'est un cookie اللي يسربيوه مع الحليب، يسربيوه مع القهوة. تقدر تسربيوه مع الصباح، تقدر تسربيوه مع العشيه. اي فوا انكور سي ان غاتو كي تري سامبل. نبداو بلا فارين تاعنا. لا فارين ناخذو 600 غرام دو فارين. بور لا فارين تقدر تستعملوا لا فارين تاع الغاتو ولا تقدر تستعملوا حتى لا فارين تاع الخبز، سا مارش دون لي دو كا. نزيدو معاها 6 مغارف تاع قهوه تاع لا ليفير شيميك اللي جا حطيناهم هنايا. 4 حبات بيض، 150 غرام تاع الزبده. الزبده يفوا انكور تقدر تستعملوا زبده بيور ولا تستعملوا لا مارغرين دو مومون كو اللي كومام كونسيستونت ما فيهاش بزاف الماء تساعدكم في العجين. 150 غرام تاع السكر، 150 غرام ولا 150 ملي تاع الحليب و 100 غرام دو ريزان ساك. نبداو بلا فارين اللي كما قلت لكم فيها ديجا 6 مغارف تاع قهوه تاع لا ليفور. ونبداو و 150 غرام تاع 150 غرام تاع لو سكر. La première étape تاع الميكس elle va constituer نديرو غير نميكسيو لو بور بالزبده مع السكر ولا فارين. سي جوست بور فار اون سورت كو لو بور يتغربل مع لا فارين وما يبقاش في بلاصه وحده. كما كتشوفوا الزبده تاعنا راهي تغربلت مع الفرينه والسكر. ما عندناش ما بقاوناش دي كرون موسو تاع الزبده. هذه واش نحوسو نزيدو لها البيض، 4 حبات بيض رموهم على خضره. نعاودو نحركوها. نزيدو لي 150 غرام تاع الزبده تاع الحليب. نديرو لا بروميير بارتي، خليه يتجمع. فوالا كاين واحد ليطاب هادي. نزيدو لا ديرنيير ايتاب من تحت هكذا باش لا فارين كاع تتجمع. Une fois الحقت ليطاب هذيا نزيدو لي 100 غرام تاع الريزان. حاجه لا بليز امبورطونت في لي سكونز ما لازمش يتعجنوا بزاف. دوز ايتاب. لا بروميير ايتاب الزبده مع السكر والفرينه نغربلوها. لا دوزيام ايتاب نزيدو البيض والحليب ومع الاخر نزيدو الريزه تاعنا نجمعوهم برك ونحيوهم. العجينه طري
كما كتشوفوا العجين تاعها هو واجد. نجيو لهنا نحيوه، نزيدو نعاونوه غير بشويه فرينه باش ما يلصقناش في اليد. وبالنسبه لو ريزان هدايا سي اون كيسيون دو غو، الناس اللي ما مش حابين يديروا لو ريزان ما يديروهش، ولا تقدروا تعجنوا لاباط تاعكم وتعاودوا تحطوها فوق الطابله، ديروا اون بارتي بلي فروي اللي حبيتهم، سواء لو ريزان ساك ولا تحبوا ديروا لا سوريز غلاسي ولا تحبوا ديروا دي زابريكو ساك اللي حبيتوا، تخلوا لا دوزيام مواتي تخلوها سامبل يعني سون فروي ساك. هذه يعود للجو ديالكم واش راكم حابين ديروا. خلوها هنايا ونوجدوا لا بلاك تاعنا بعد الكويسون. اوكي كي نلحقوا ليطاب هذه كالعاده دائما لو فور تاعنا نبريباريوه او بريالاب. بور لا كويسون تاع لي سكونز الفور تاعنا نريغليوه ا 150 degrés. اي بور لا كويسون لا ديوري تاع لا كويسون سي اون جينيرال ما بين 15 à 20 minutes à 150 degrés. Et pour ce qui concerne le porte-pièce, هذا على حساب الجو تاعكم، تقدر ديروهم صغار تقدر ديروهم كبار. بور موا خيرت هذا البورت-pièce à peu près 40 mm et c'est le size moyen. نجيو لهنايا فوالا. l'épaisseur à peu près c'est l'épaisseur تاع البورت-pièce ديالكم. ما تهتموش بزاف بالشكل ديالهم باسكو اون فوا يدخلوا الفور يديفلوبيو. مع لي سكونس سي كالكو شوز دو سامبل، سي كالكو شوز دو فري، سي كالكو شوز اللي ما فيهش لي كومبليكاسيون، يعني كي تتبع لا روسيت اون جينيرال يخرجوا سون بروبليم. Pour la recette de 600 grammes, en général, il y a à peu près une douzaine. Une fois encore, ولا كان درتوهم بان بورت بيس صغير، تقدر تكون عندكم une quantité صغير أكثر من 12، ولا كان درتو دي ان بورت بيس كبير بالك يخرج لكم أقل. هذا سيهم une fois، بعد الإنسان يقدر يجوجي شحال pour le size. Pour la dorure c'est quelque chose اللي ممكن تستعملوه في البيت، حبة بيض شوية حليب. La dorure ça nous permet تنحو l'excès تاع la farine اللي يبقاو فيهم، en même temps ça leur donnera une couleur dorée à la fin. Pour la cuisson, une fois encore, c'est à 150 degrés et il se doit bien 15 à 20 minutes.